مين اللي ضرب دينين جوه؟ حاسب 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 كله جاهز يا جدعان يلا كله جاهز خليك فتح بقى شويه جسمانيه كل واحد ياخد باله من وشه صوره يا جسمانيه حاسب يا رجاله كل واحد ياخد باله يا جدعان حرف صار في الصوت اتحمل حاجة يا عم ولا ده جايين هنا يلا لو لو اقلم وشك يا جدعان خد اقلم وشك يا رجالة ده توصل عليك خد يا ولا خد خد ده خد يا ابن الاسطى